السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. البارحة ذني القمريات صدناهن بالشبكة، هاي الشبكة ذن صدناهن بيها، فاحنا للونسة وهيجي نتونس عليهن لا أكثر ولا أقل. راح أطلق سراحن هسه قدامكم، راح أطيرهن كلهن. هذا الباب نفتحه ونوخر، خليهن هن يطلعن براحتهم. شوفوا شباب، هاي وحدة طارت، هاي الثانية، هاي طلعت بالسطح طارت. شوف خلنا نبتعد ونخليهن يطير. هاي طارت هم، ظلن بس دن الثنين. خلهن هسه يطلعن ويطيرن. غير يطلعن. نطيرهن شباب. ظلت بس هاي بنزل جوا. طلعت. شوفوها شباب، احنا للونسة لا اكثر ولا اقل.